السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل متابعين قناة عبد الصمد مقداد التعليمية لصيانة المحمول، يتجدد موعدي معكم اليوم مع أحد أعطال الشحن في هاتف سامسونج A260G، ألا وهو عطل ارتفاع درجة حرارة الهاتف وانفصال الشحن أو ما يعرف بالمقاومة الحرارية. كما نلاحظ مباشرة عند توصيل الشاحن تظهر معنا علامة تحذير، كما نلاحظ تظهر معنا علامة تحذير بفصل الشاحن عن الجهاز. نعم، هكذا كما ترون. من بين الأسباب المؤدية لمثل هذه الأعطال استعمال شواحن مقلدة أو شواحن صينية أو شواحن غير أصلية، أو استعمال شواحن متعلقة بالسيارات والشاحنات. كما سنلاحظ أيضا عند تشغيل الجهاز وتوصيله أو ربطه بالشاحن يعطي رسالة تنبيه محتواها أن درجة حرارة الجهاز مرتفعة جدا ويمكن أن تؤدي إلى انفجار الهاتف كما هو موضح في الرسالة، ويطلب منك النظام مباشرة أن تقوم بفصل الشاحن عن الجهاز لكي لا يتلف أو ربما يلحق الضرر حتى بمستعمل الهاتف. نعم، كما رأينا إخوتي، سنقوم الآن برفع شاشة الهاتف وفك الجهاز. بعد فك الجهاز ورفع البوردة، لفت انتباهي مباشرة بالمعاينة، بمجرد المعاينة لفت انتباهي وجود ترطيب أو تمليح على البوردة، ربما تعرض الهاتف لبعض السوائل أو ماء أو ما شابه. نعم، وبمجرد ما تكون لك خبرة في التعامل مع مثل هذه الأعطال سيصبح لديك معلومات حول
شكل المقاومة وتمييزها من بين كل العناصر الموجودة، وعادة ما تكون قريبة من مدخل الشحن في أغلب هواتف سامسونج، وعادة ما تكون المقاومة الحرارية قريبة من مدخل الشحن كما هو معنا الآن. وبعد قياس المقاومة تبين أنها تالفة. سنقوم برفع المقاومة وإعادة توصيل الشاحن، ونرى إن كان العطل قد زال أو ربما يجب علينا تعويض المقاومة بمقاومة مثلها. سنلاحظ ذلك. لقد قمنا برفع المقاومة، وسنعيد تشغيل الجهاز ونرى ما سيحدث معنا. هذا كما موضح في الصورة. فللتنبيه فقط، لا يعني بالضرورة رفع المقاومة دون تعويض أنها زائدة في الجهاز، بالعكس فهي تعمل كهمزة وصل بين نظام السوفت وير وبين الهاردوير فيما يتعلق بحماية منظومة الشحن لأي جهاز. فهذا الحل حل مؤقت، نستطيع أن نقول أنه حل مؤقت، يعني في حالة وجود البديل يجب علينا تعويض المقاومة الحرارية. أظن أن النقطة هذه واضحة. هذا الحل حل مؤقت بالنسبة لمثل هكذا أعطال. من الأحسن تعويض المقاومة بنفس المقاومة، فهي تعمل كما قلت مفتاح حماية بالنسبة لمنظومة الشحن في الجهاز، وليست زائدة كما يظن البعض. هذا للأمانة فقط، لا يوجد مكون في أي هاتف وضع هكذا، فإنما لكل المكونات دورها على حسب الوظيفة التي تؤديها في الجهاز. فالمقاومة الحرارية تعمل كهمزة وصل بالنسبة لأي جهاز فيما يتعلق بحماية منظومة الشحن. فظهور مثل هذه الرسائل يعني وجود خلل في منظومة الشحن، وجود خلل في منظومة الشحن. نعم، كما لاحظنا الجهاز عند توصيله الآن بالشاحن يشحن طبيعي، وليس هناك أي رسالة أو أي تنبيه فيما يتعلق بمنظومة الشحن، فهو يشحن طبيعي. نعم، كما نلاحظ عاد الجهاز لحالته الطبيعية وهو الآن يشحن كما نرى. أرجو أن تكونوا قد استفدتم وقد وفقت في ذلك. أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.